السلام عليكم اخوان، كي راكم؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ اليوم اخوان تتواجدوا في مجمع النور ديال الاخوان. دخلت العماره نقية تبارك الله، فيها المصعد. دابا الاخوان نطلعوا للطابق الاول. الاخوان عندنا واحد الشقة فيها ثلاث البيوت وصالون، المساحة ديالها 78 متر كما قلنا، جوج واجهات، ثلاث البيوت وصالون. عاد دخل الاخوان تلقاو هنايا طوات، عزكم الله. تيمشي الاخوان من هاد الفراش اللي فيها. الاخوان الصالون كما تشوفوا كلشي جديد، والشقه على برا ما مستعملش داكشي بزاف، تيجي مرة مرة وصافي. عندها جوج واجهات، تتمشي بهاد الفراش اللي فيها. الاخوان كما قلنا المساحة 78 متر، الطابق الاول، كاين المصعد، كاين ال syndic. الاخوان بيت النعاس الاول كما تشوفوا. الاخوان كما قلنا الطابق الاول، مول الشقة قطعه بفراشها كما هي ب 68 مليون. الاخوان فيه شوية المفاهمات على قليله وصافي. يعاود الدوش، دوش طواليت الثاني. الاخوان الكوزينة، الكوزينة فيها باركو. دابا الاخوان ندوزو للبيوت بجوج اللي باقيين. الاخوان البيت الثالث، البيت الثاني عفوا، عنده واجهه اخرى، هو البيت الثالث. الاخوان البيت الجلاس، البيت الثالث. مرحبا بالجميع الاخوان، والى فيديو اخر ان شاء الله. واللي مهتم وعنده الغرض مرحبا الاخوان. الشقة محافظة ناضيه وال déclaration كلشي الاخوان. مرحبا بالجميع.